مريم، اش بغيتي تقولي لخوك؟ Qu'on fasse. ها. عجبتني نوسي. Sans commentaire. تعذبت في الليل، بقيت فايق. ها. تعذبت في الليل، بقيت فايق. اه، بقيتي فايقه بوحدك وما فيقتيش معاك ماماك مسكينه، الليل كامل وهي فايقه معاك. ها م-م. ماشي سهل. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، اللهم لك الحمد، الحمد لله. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ بخير، صحه، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم معكم فيديو جديد وكل اليوم من السبيطار. اولا شكرا لكم بزاف الدعاوي ديالكم الزوينين اللي وسميتو، شكرا الاتصال ديال بعض الاخوان اللي سولوا فينا ومسائل. الحمد لله ريان بخير وعلى خير ودار العملية بعد معاناة مع حجر سميتو الحصر في المراره. الحمد لله دار العملية ودابا خرج بخير وعلى خير، الحمد لله. ريان شوية وليدي، شوية ما قادش يهضر. حقيقة أحسن حاجة دارت الأخت ديالي أنها دارت العملية هنا في السبيطار الجديد. الحمد لله كانت استقبال زوين و plus حتى الظروف ديال العملية دازت بخير وعلى خير، والراحة ديال ياسر. الحمد لله. الأخت ديالي غتهضر معكم غير. المشاهدين ديالنا، الله يكبر بكم، وكنزيد نشكركم بزاف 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 على الاتصالات ديالكم، على التسوال ديالكم، على كل شيء. الحمد لله اللهم لك الحمد. الحمد لله دازت لينا العملية بخير وعلى خير، وها هو السي ريان ان شاء الله واحد يومين 3 ايام ان شاء الله ينوض بخير وعلى خير. وشكرا لكم بزاف بزاف، الله يحفظكم. هو حقيقة كي جاك هنا clinique هنا؟ لا لا، تبارك الله ما شاء الله عليهم، كل شيء زوين هنا صراحه، العناية كل شيء، الحمد لله اللهم لك الحمد لله حتى الاستقبال كان زوين. لا، الحمد لله. وكانت تيسرت الامور الحمد لله. شوف، حاجة الله يقضيها الله، اللهم لك الحمد. غير هو اش نقول لك، كلشي عندهم زوين هنايا، انا غنوريكم. وحقيقة ال chambre اللي عطاوه هنايا في هاد clinique chambre زوين، يعني complet، يعني شنو نقول لك، يعني الا قلتي clinique مقوم مقوم حقيقة والله. هاتكم تتشاهدوا كاين التلفازة هنايا بلاكار باش الا بغيتي تحط شي حاجة ديالكم مسائل. هنايا كاينه التليليجه بالنسبة انا كان دالون ولا شي حاجة سميتو هكا، plus un fauteuil، plus واحد الدريه fixe محطوطة ديما هنايا fixe في هاد ال fauteuil، فهمتيني؟ Plus un placard الا بغيتي تحط الحوايج ديالك فيهم مسائل، والناموسيه، وواحد كما تشاهدوا طويبله بالنسبة للناس اللي تيجيو الضياف اللي جاو مسائل حقيقه. وبالوالو انا ال secteur هذه ال secteur القديم، والله الا حقيقة clinique زوين وتا الراحة ديال سميتو. ولكن الواعره هي ان ريان عجبات واحد اللعيبه. ريان، شنو اللي عجبك في هاد الناموسيه؟ عجباتو هاد البطولة، تتحكم في الناموسيه كيف ما بغا، عجباتو وتيلعب فيها. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، اللهم لك الحمد، الحمد لله نشكروه. دعوا معاه والله يشافيه. والله الحاجة واحدة اللي بغيت نستفسر فيها بزاف هو شنو هو ان دابا ريان باقي صغير، جا داك الحصر في سميتو الحجر في المراره، وصحيح والحجر في المرارة يعني باقي صغير وجاه، يعني هاد الماء اللي تنشربوه حنايا والمسائل اللي ولينا تناكلو يعني راه صعيب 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 صعيب، يعني شنو نقول، الله يصاوب وصافي. مريم، اش بغيتي تقولي لخوك؟ Qu'on fasse. ها. عجبتني نوسي. Sans commentaire. مريم، اش تقولي لخوك؟ الله يشافيه. ويعافي. الله يشافيه وداو معاه حتى هي بالشفا مسكينه. ترس من نيفي. حتى هي بالنيفه مسكينه، ما نعاودش ليكم زعما، الله يعطيها عقل وصافي. امين. حقيقة حتى الطواليت ديالهم زوينه. شوف كاين الدوش، كاين لافابو، هاد حاشاك الطواليت كاين هنايا. يعني شنقول لكم، خاصني نضربها شي تدويشه. ومريم الله يشافيك. وحنا ها؟ الباب تبلوكا، ما بغيتش يتحل. حصلنا حصلنا. هذه حاجة وحيده اللي خاصها في هذا ال sujet، ها؟ هذا بوحدو الباب اللي خاصها في كاين كامل. وحقيقة الله يسمحنا من الوالدين، الأخت ديالها حافظة مسكينة الليل كامل وهي معاه. كما تشاهدوا مسكين الليل كامل تيفيق تيتقلب ويعاود يرجع ينعس، يتقلب ويعاود يرجع ينعس. ماشي سهلة على دري صغير، على دري صغير، ماشي سهل عليه حقيقة والله، يعني يدير عملية. الله يسمح لنا من الوالدين والله يسمح لنا حتى من الوليدات. حقيقة هذا الماء اللي تنشربو خصو مازال يتصفى مزيان، لان هادشي صعيب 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 صعيب. و الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. وريان دابا اليوم الثاني من بعد العمليه، الحمد لله اللهم لك الحمد، فاق بخير وعلى خير، واخا كان شوية الحرق ياك ها؟ تعذبت في الليل بقيت فايق. ها؟ تعذبت في الليل بقيت فايق. اه، بقيت فايقه بوحدك وما فيقتيش معاك ماماك مسكينه الليل كامل وهي فايقه معاك، ها؟ ياك؟ هي حقيقة الله يسمح لنا من الوالدين والله يسمح لنا منك اختي. امين اودي. ايوا واش نديرو، الحمد لله راه فطر شي شويه، واخا ما قدش يفطر فطور كامل، المهم كلا شي حاجة وصافي. المهم على سلامتك وليدي، ونتمنى الحمد لله الله يجعل مغفرة الذنوب، واخا انت باقي ما عندكش الذنوب، الله يجعل مغفرة الذنوب ديال باباك وماماك. ماماك وباباك. ماماك وباباك. المرة قلتي لي ماماك وباباك. غادي سمعتيها ويتك على الفير. الحمد لله دابا تنتسناو غير الطبيب باش يجي يشوف واش غيخرج ولا ما يخرجش اليوم. المهم نقول لك تنصوروا لكم هو ناعس ويفيق وينعس، بقى فيه شاد فيه البنج ياك ها؟ دابا ملي غتخرج من هنا اول حاجة غدير شنو غادي دير؟ سبيطار. صافي ها غير هنا باش عجبك هنايا ها؟ ها بالتلفازه ها؟ شو دابا شو تيلعب؟ كنت كنلعب. نديو لك هاد الناموسيه للدار ها؟ دابا عجباتو هاد الناموسيه معاه كلها électrique، راه قال لك هي باش عجباتو، واقيلا غنديوها ليه للدار، غنشوفو معاهم ونحاولو ناخدوها صافي ها. يلا الله يشافيك وعلى سلامتك. واش تقول لهم كاملين ها؟ الله يشافيك يا وليدي. مالك؟ حريق؟ راه غيكون عندك الحريق بابا، وغتصبر شي شوية، واحد 3 ايام، واحد السيمانة كاع maximum تولي بخير الحمد لله ان شاء الله، تخرج تلعب كيف ما بغيتي ان شاء الله ياك. ولكن خصك الريجيم. وشهرين ما ناكلش هادشي. ها؟ وشهرين ما ناكلش هادشي. شهرين ما تاكلش هادشي، واه من بعد ديك الشهرين ان شاء الله غيكون العيد، ارب القطبان الشواو ها؟ confiture والعسل. ساندويش. عقودة. عقودة. أول حاجة ناكل هي عقودة. ها؟ أول حاجة ناكل هي عقودة. هي بعقودة. آه. اي والله يشافيك، الله يعطيك صحيحتك وليدي، الله يحفظك لينا. المهم دعيو مع ريان بالشفاء، الله يشافيه. وما تنساوش اللي شاف الفيديو les likes، les commentaires، تعليق زوينين، وخليونا الدعاء ديالكم في التعاليق ان شاء الله. يلا ريان. ومسير.